Hello YouTube, واش راكم? J'espère que vous allez bien. Pour ma part ça va labas, alhamdoulilah. Bienvenue sur ma chaîne YouTube Sally Glamour. Aujourd'hui on est là pour une nouvelle vidéo qui m'a molfine ou qui m'a comme تقراو في le titre. Donc aujourd'hui انا جيتكم une astuce. Je sais que بزاف بنات même peut-être des garçons حتساعدهم. Donc اليوم قلت حنوري لكم une astuce que j'ai bien testée bien sûr. Donc نقولها ونعاودها les astuces que j'ai postées, c'est des recettes que j'ai bien testées ليا. Donc ما نقدرش نحط لكم une recette que j'ai pas testée. Bref, donc شكون فينا ما يعانيش من المشكل تاع اسمرار المناطق quelques مناطق في le corps. Donc les zones noircies في le corps تاعنا, soit في les coudes ولا في les genoux ولا في les تحت les aisselles ولا ما بين les cuisses, ما بين الفخذين تحت الابط وكما قلنا في les genoux وفي les coudes. Donc هاد البلايص généralement c'est des places اللي يكحلونا facilement. نقدر نقول parce que peut-être on les a abandonnés, ما نخموش نديروا لهم les soins ولا pour d'autres raisons. Par exemple كيما ما بين الفخذين entre les cuisses ولا تحت الابطين sur les aisselles, هادوما c'est des parties اللي يكونوا presque tout le temps humides. Donc يكحلونا يولونا هكذاك noir à cause de l'humidité. Donc c'est des endroits اللي لازم يكونوا دايما ناشفين. On essaye de les essuyer هكذا بالكارط chaque fois, ولا كل ما تشوفي روحك عرقتي ولا essaye تخلي هذيك المنطقه دايما ناشفه. C'est ça parce que هو الماء هذاك اللي يقعد من الداخل, donc quand on transpire ولا هذاك واش يرجع لنا هذوك المناطق كحوله. دونك اليوم جيتكم avec une recette اللي تقدروا ديروها 2 à 1 fois par semaine, pas plus, parce que les ingrédients تاعها ما يسمحوناش نديروها chaque jour. دونك نقولوا نعاود تتبعوا كي نقول لكم 2 fois معناتها 2 fois مش تروحي ديريها 4 خطرات ولا 5 خطرات ومن بعد اذا ما خرجتش عليك ولا كش ما دارت لك لابو تاعك تقولي سليمه هي اللي دارتها بيا. Bref, donc on aura besoin de un citron, un demi-citron et du bicarbonate. Donc l'astuce qui fait, j'ai choisi قبل هاد les deux ingrédients. Donc le citron على بالنا بلي عنده هذاك لاجون éclaircissant, يبيض, معروف بلي يبيض لنا لابو و ميم طو يقتل لنا البكتيريا, باسكو تحت الابط ولا ما بين الكويس وين نعرقوا مع لوميديتي تو ديروا في بالكم بلي عندنا بكتيريا تشكل في هذيك لا بارتي. دونك حيقتلنا هذوك لي بكتيري او ميم طون حيبيض لنا لا بارتي اللي رانا حابين نبيضوها. و لو البيكربونات واش يدير؟ ينحينا لي ديمونجيزون. دونك هذوك الاحتكاكات اللي يحكمونا دي فوا في هذوك لي بارتي, باسكو كيما في لي كودي لي جونو دي فوا تيمون ناشفين تحسي شغل لو جون تاعك وياكل فيك. دونك لي ديمونجيزون او ميم طون ينحينا هذوك لي بوطون اللي يخرجوا لنا من لي بوال انكارني. وشنو هما لي بوال انكارني؟ يداروا ماركيتو كي نحيو شعرنا تخرج لنا قبل حبه باش يخرج شعر. دونك لو بيكربونات واش يدير؟ ينحي هذوك الحبات باش يوليو بعد الشعر تاعك يخرج لك ليس. فوالا, دونك هذا حيلعب دور شغل تاع ان غوماج في لابو تاعنا. مي لا روسيت هاديه c'est un gommage en même temps c'est un masque. واش نديرو؟ نحكموا لو دومي سيترون هدايا نغطسوه تري بيان, فوالا كيما راني ندير هنايا, نغطسوه تري بيان في البيكربونات حتى وين تشوفوه تعمر هكذا كيما راكم تشوفوا في لاكام. دونك حتى وين يتعمر تري بيان. اون فوا سي بون تعمر بلا ماتيير بالبيكربونات, نروح نجي لا بارتي اللي راني حابه نبيضها. مي جوست جو فو بريسيزي اون شوز, اذا حديروه تحت لي زيسلس, ما تحت الابيطان ولا ما بين لي كويس ولا في لي جونو, المهم اي حاجه راكم حابين ديروها. ابار لو فيزاج ما ديروش في الوجه, ما ديروش في الوجه, جي بيان بريسيزي. دونك لازم تكون هذيك لا بارتي بروبر, اغسلوا بيان هذيك لا بارتي, نشفوها تري بيان باش تابليكيو هاد لو سوان. كاع لي سوان لازم تكون لا بارتي تاعنا بروبر. بريف, دونك نحكموا هذاك لو سيترون بالبيكربونات, نروحوا لا بارتي اللي انا حابين نبيضوها, زعما نقولوا هنا في يدي جو فيغ ان ايسي, نبدا نحك هكذايا, ندير دي موفمون سيركولير. بون معليش البيكربونات اويت ولا شغل سي دي بتيت بول هكذايا, سي نورمال باسكو كي صرا له تفاعل مع القارص اللي يولي هكذا. دونك نبدا نحك هكذايا او موان كاش 2 مينوت, نحكو تري بيان افيك دي موفمون سيركولير. دونك هنا واش راني ندير؟ هنا راني ندير في لو غوماج, ومن بعد اون فوا جازو هذوك لي 2 مينوت او قعد هنا لو ميلونج تاع لو بيكربونات مع القارص, je vais le laisser agir pendant 10 minutes. Donc نحكو كاش 2 دقائق
نخليه هكذا في البشره تاعي 10 دقيقه 10 مينوت، نخليه هكذا 10 مينوت. جو في ليسي اجير باش هكذا يتفاعل هذاك القارص. سمحوا لي توقفت الكاميرا تاعي دونك جو با في اتونسيون، هذا وين فقت. دونك واش كنت نهضر لكم، قلت لكم نخلي هذا لو ميلونج هذايا تاع لو بيكربونات مع القارص. جو في اسيي دو ليتالي هكذا بليس باسكو شغل هنا شغل تحصلنا على اون بات. دونك نخليه هكذايا في هذيك لا بارتي اللي راني حابه نبيضها، نخليه يتفاعل بوندون 10 دقائق. اون فوا جازو هذوك لي 10 مينوت نروح نغسلوه بالماء، نغسلوه نورمال اشفطوها بالماء. دونك اغسلوه بالماء تري بيان، ومن بعد فوالا سي بون. دونك خلاص لا غوسيت تاعنا. ومن بعد سي فو فولي ابليكي اون كريم هيدراتونت من الفوق سي با ميشون اوسي. و ايفيتي تحت الابيطان ايفيتي هذوك لي ديودورون اللي فيهم بزاف الكول ولا فيهم بزاف لي l'aluminium et tout. Essayez d'opter pour des déodorants pardon اللي فيهم le moins possible de produits chimiques parce que هذوك هما تاني اللي يسببوا لنا في الاسمرار هذوك المناطق. فوالا دونك انا راني لحقت لا فان تاع لا فيديو ديالي. جيسبر تكون عجبتكم اي جيسبر كو زالي تيستي هاد لا روسيت. دونك كيما ما نقول لكم اللي تيستاوها يقولوا لي ان كومونتير، مي بيان سور ديسي 15 جور اللي باش تبداو تلاحظوا شويه في الفرق. فوالا دونك ما بقى لي غير نخليكم على بروشين فيديو ان شاء الله. دونك ما تنساوش اللي مازال ما ابوناوش في لاشين تاعي، اللي راهم جدد في لاشين تاعي مرحبا بكم، ابونيو في لاشين ديالي واكتيفيو لا كلوش باش هكذا شاك فوا يلحقكم جديد تاع لي فيديو. Au revoir, à la prochaine vidéo, Inch'Allah. Bisous!